والتسبيح ورد له أربع صيغ. نعم التسبيح ورد له أربع صيغ. الصيغة الأولى أن يسبح الله 33، وأن يحمده 33، وأن يكبره 33، وأن يقول في تمام المئة الله أكبر. هذه الصيغة الأولى، سبح الله 33، يحمده 33، يكبره 33، في تمام المئة الله أكبر. الصيغة الثانية أن يسبح الله ويحمده ويكبره 33، وفي تمام المئة لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الصيغة الثالثة أن يسبح الله ويحمده ويكبره ويهلله 25، سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر 25، فهذه 100. الصيغة الرابعة أن يسبح الله 10، وأن يحمده 10، وأن يكبره 10. يعني هذا يفعل تارة وهذا تارة، يأتي بكل السنة الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم.